الحمد لله أحاط كل شيء علما، والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا الذي بعث إلى الأحمر والأسود معلما وداعيا وعلى آله وأصحابه جميعا. أما بعد، وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أيها السادة، إذا أردتم أن تعلموا تلاميذ المدرسة المحمدية ومن أين جاءوا إليها وكيف تربوا وتكونوا وكيف كانت عاداتهم وأخلاقهم وكم أخذوا من أخلاق نبيهم صلى الله عليه وسلم وما هي سيرتهم وهديهم وكيف عمت دعوتهم ورسالتهم حتى شملت جميع بني آدم وكيف أنقذوا الإنسانية البائسة التائهة، فتعالوا نشاهد مدرسة الرسول العربي صلى الله عليه وسلم ونشاهد تلاميذها. هذا أبو بكر، هذا عمر، ذاك عثمان، ذاك علي. إنه أبو ذر من قبيلة غفار، وإنه أبو هريرة من قبيلة دوس، هذا أبو موسى، هذا سيدنا بلال من الحبشة، هذا سلمان الفارسي من إيران. هؤلاء سفراء الإسلام ورسول رسول الأنام. أيها الحضور، تعالوا انظروا إلى مدرسة موسى، تجد فيها عددا من قواد الجيش أو قضاة المحاكم أو عددا من ذوي المناصب العالية الدينية. وابحثوا عن تلاميذ عيسى، تجد فيهم طائفة من الزهاد والنساك يتجولون في شوارع فلسطين. وانظروا إلى تلاميذ محمد صلى الله عليه وسلم، تروا فيهم الملوك والولاة والرؤساء، وتروا فيهم العبيد والأرقاء والضعفاء والفقراء مثل بلال وياسر وعمار وخباب، وتروا فيهم الخلفاء الراشدين والملوك العادلين وذوي العقول الراجحة وأرباب الفكر الثاقب وأهل الحنكة والتجربة ممن جربوا شؤون العالم وأداروا نزمه وساسوا البلاد وحكموا العباد فأقاموا شرع الله في أرض الله ونشروا العدل والسلام في عباد الله. وإلى جانب هؤلاء التلاميذ ترون رؤساء الجنود وقواد الجيوش ممن دوخوا الشرق والغرب وقوضوا دولتين عظيمتين وأنقذوا الأهالي من ظلم الجائرين واستهاد الغاشمين. تقدم سعد بن أبي وقاص وفتح العراق واقتحم بلاد فارس وانتزع تاج كسرى وألقى به تحت قدم الإسلام. تقدم خالد بن أبو عبيدة وحرر دولة الشام من جيوش الروم ورفرفا راية الإسلام وأنارا مشعل الهداية والسلام. ومن هؤلاء التلاميذ أصحاب الصفة، وهم فقراء الصحابة يأكلون من الطعام ما خشن ويلبسون من الثياب ما غلظ. وكان رسول الرحمة والهدى صلى الله عليه وسلم يزورهم بين حين وآن ويعلمهم الكتاب والحكمة ويقومهم بالأخلاق الفاضلة ويشجعهم ويقدرهم ولا يرى أي غضاضة في الجلوس معهم. ولكن صناديد العرب كانوا يأنفون من ذلك ويعدونهم عبيدا أذلا. فجاء عديد من الرؤساء أصحاب الأنفة والحمية الجاهلية وطلبوا من النبي الكريم أن يفردهم بالجلوس، وقالوا إنا نأنف ونستحي أن نجالس مع هؤلاء العبيد الأراذل، فأقمهم عنا حين نجلس معك. فنزل قول الله عز وجل: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. هؤلاء جماعة من تلاميذ المدرسة النبوية، ثلة من الصالحين وزمرة من الربانيين، وجمع من الفقهاء والخلفاء والأمراء والقواد، جمعهم الإيمان العميق والعلم الغزير والحب الصادق والتضحية المثالية. فانقلبت أحوالهم وتغيرت شؤونهم، فانقلب الفاسد منهم صالحا وأصبح الجاهل منهم عالما وصار المفسد منهم مصلحا ومحاربهم مسلما وراعيهم رائدا وحاكما. أولئك رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه
فرضي الله عنهم وأرضاهم وصلى الله على النبي المعلم والحمد لله رب العالمين.